السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيانين؟ مرحبا بكم في قناه ام ادم. اليوم غنصاوب معكم شي لي طارطات الصغار. غنقدم لكم الجينواز اللي كندير. هنايا عندي 4 ديال البيضات، هنا عندي كاس ديال السكر، واحد باني، هنايا عندي الدقيق على حسب الخليط، وواحد الخماره، هنا عندي معلقه كبيره ديال الكاكاو، قبيصه ديال الملح. غنبداو بسم الله. غندير ديك الباني، السكر، قبيصه ديال الملح، نطرب معكم. هانتوما كتشوفوا البيض كي ولا. غندير الدقيق، هنايا درت 4 ديال المعالق ديال الطحين، نزيد الخماره، غنطرب غير بشويه. هانتوما كي كتشوفوا بقالي عفوا بقات لي معلقه واحده، غنزيد غير معلقه واحده. غنخلط هادشي كلشي ونرجع معكم. هانتوما بعد ما خلطت، شوفوا الخليط ديالي كيجي. دابا غنقسم العجين على جوج، حيت وحده باغي نديرها بالشكلاط، وحده نخليها كيك بيضه. هانتوما كتشوفوا من بعد ما قسمتو على جوج، وحده غندخل فيها الكاكاو،
هنا غنجيب المول وغنرجع معكم. هانتوما من بعد ما خلطت بجوج حيدت درتهم. دابا غنجيب المول ديالي غلفتهم لتحت بالليميليو كي كتشوفوا. هذا هو الكاكاو اللي كنستعمل انا، كناخذو ميركادونا دايرو قيله 20 درهم و50 اللي دايرو قيله. هانتوما غندخل الجينواز الاول ديال الشكلاط. الفران ديالي راه شاعلته على 150 درجه. غير نشوف غادي نخرجو، ما غاديش نخليه حتى يتحمر، حيت الا تحمر كيبس معانا والجينواز خاصو ما يبسش. ها هو الجينواز ديالي من بعد ما سرحته كامل في المول غندخلو للفران. من غيطيب هذا غادي ندير حتى هذا يطيب، من غيطيب ان شاء الله بجوج ونرجع معكم. انا رجعت معكم بعد ما خليت الجينواز ديالي كيطيب. غنصاوب معكم الرايب. هنا عندي يطرد الحليب نص لتر نص لتر، عندي 2 معالق كبار ديال الحليب غبره. هنايا عندي 5 المعالق ديال السكر حيت ما كتعجبنيش الحلاوه، عندي 5 المعالق. عندي هنايا معلقه صغيره ديال النكهه ديال الباني. عندي دانون طبيعي بلا سكر. والنكهات عندي النكهه الحامض والنكهه ديال الفريز راه بقى لي غير شويه. غنخلط دابا، نكب الحليب ديالي يسخن، نكب الباني والسكر. غادي نردهم يطبخوا. من غيطبخ لي الحليب نرجع معكم. من بعد ما درت الحليب بقى له والو يغلى. دابا غنمشي معكم نوجد معكم هنايا. داك الحليب غبره ودانون نخلطوهم بما بارد. كما كتشوفوا كيجي لنا بحال الكريمه. دابا غنكب عليه الحليب. هانتوما هنايا من بعد ما غلى لي الحليب غادي نكبو على هذا اللي بارد. نخلط مزيان. دابا غنقسمو على جوج. هانتوما كتشوفوا قسمتهم على جوج، كتشوفوا معايا. هنايا غادي ندير النكهه ديال الفريز. بقالي غير شويه غنساليها كلشي. داك هو اللون اللي بغيت ماشي كتر. هنايا غندير نكهه الحامض. فيه واحد النكهه زوينه في النكهه الحامض كتعجبني.
ها نتوما كتشوفوا راه ما كيبانش، هو راه صفر وهذا الغوص. غنرجع معكم دابا. انا رجعت معكم، مشيت حيدت الجينواز ديالي من الفران. دابا غنغطيهم. غنغطيهم مزيان هكا. غندير له نفس الشكل الاخر. غنديرهم في واحد الصينيه وغنغطيهم بواحد الكاشه ونخليهم ليله كامله 12 ساعه. اللي دارهم في الصباح يخليهم حتى الليل، واللي دارهم في الليل يخليهم حتى الصباح. انا كنستعمل هذا الحليب هذا ديال ميركادونا. الواحد يقدر يستعمل اي حليب اللي بغى، حتى سنترال كيجيب لنا زوين. انا غادي نعدل الجينواز ديالي وغادي نقدمو لكم. انا بعد ما خرجت الجينواز ديالي خليته برد شي شويه. نتوما كتشوفوا كي كيجي. ها نتوما ما غليتش بزاف. غنخليه يبرد مزيان وغنصوبيه للطارطه ديالي وغنرجع معكم ان شاء الله. هانتوما من بعد ما خليته الليل كله كما كتشوفوا راه غطيته بالمالطه ودرت عليه الميكا. هانتوما كيبقى غنحيد عليه الميكا. هانتوما كي كيجي، هذا هو الرايب ديالنا. شوفوا كي كيجي، يجي بحال دانون. انا كيعجبني يكون هكا. نتوما كتشوفوا كي خاطر شوفوا كي كيبقى في المعلقه. هذا ديال الليمون. هانتوما كتشوفوا كيجي بحال الفلو. هانتوما شفتوا. دابا غنديرو في الثلاجه وغنمشي نصاوب معكم لي طارت ديالي. هانتوما عندي هنايا كريم فريش ناطا ديالي. استعملت 3 من هادو، هاد الصغار هادو. غنطربهم غير بشويه.
هانتوما من بعد ما طربتها غنمشي نجيب الجينواز ديالي. هانتوما راه قطعت الجينواز ديالي هكا، قطعته على 4. غنبداو بسم الله. وهنايا عندي هذا ديال الشكلاط، هذا هو اللي كبيت باش كنفخ لي طارطات ديالي. هنايا عندي راه عمرت كريم فريش ديالي. غنجيب عليها البيضه وغنمشي هكا حتى نسالي. من نسالي غنرجع معاكم. هانتوما بعد ما ساليت كلشي الطبقات ديالي كتشوفوا، دابا غنغلفها كلشي. هانتوما من بعد ما ساليت غلفتها كلها كي كتشوفوا. دابا غادي ندخلها للمجمد ونرجع معاكم. من بعد ما خليت لي طارت ديالي في المجمد، هنايا عندي الكليكوز، ندير معلقه كبيره في كل طويصله. هنايا عندي النكهه الحامض والنكهه ديال الباني، وهنا عندي الملون. ما عنديش النكهه ديال الفريز تقادات لي البارح، عندي هنايا غير الملون. هذا باش غادي نزوق الكلاصاج ديالنا، باش غادي نزوق لي طارت. غندير كل وحده ديال النكهه ديالها حيت غنقسمها. هي عندي النكهه الحامض. غندير شويه وصافي ديال الملون حيت هو كثير بزاف. هانتوما غلطت في الملون، هذا ماشي غوز، هذا ديال الليمون، معليش. حيت كيتشابهوا بعضياتهم. هذا ديال الحامض كتشوفوا. غادي نخدمهم مزيان دابا ب3 وغندخلهم في الثلاجه يبردوا. من غادي تبرد لنا لي طارط ديالنا غنجبدهم وغنوريكم الطريقه. هانتوما من بعد ما بردت لي طارط ديالي، نتوما كتشوفوا هذا راه برد. الليمون، نكهه الليمون مع الجنواز. هانتوما هذه ديال الباني، هذه ديال الحامض. نتوما كتشوفوا لي طارط كي جات. غادي نقطعها دابا. كنديرو في هاد الكويختات. كتشوفوا الطريقه هذه، نديرو في الكويختات. انا غادي ندير كلشي في الكويختات وغنرجع معاكم. هانتوما بعد ما قطعتهم هكا كي كتشوفوا،
دابا غندير لهم النكهات. هنايا ندير النكهه ديال الليمون، كيجيو زوينين بزاف والله. الا جربوني صدقوني كيجيو واعرين، الدراري كيحمقوهم. غندير عليها هكا، وغندير عليها طريقه الحامض. هادي نتاع الليمون غندير لها هكا كما كتشوفوا. هادي النكهه ديال الليمون، ليمون عفوا. شفتوا؟ غندير معكم عاود نكهه الحامض. غندير لها حتى هي نفس الشكل. ندير هنا وحده كبيره، غندير لها حتى هي الحامض هكا كتشوفوا. انا غنسالي ونرجع معكم. هانتوما من بعد ما ساليتهم هانتوما كتشوفوا كي كيجيو. النكهه ديال الباني درت فيها شويه ديال الشكلاط، وهنايا كتشوفوا الطريقه كي درت لهم كاملين راه كيجيو زوينين. هانتوما كيسيل هذا حيت خرج لي من الثلاجه. وبالنسبه ديال الرايب هانتوما كتشوفوا راه زوقته ديال الحامض، النكهه الحامض زوقته بالحامض، والنكهه ديال الفريز زوقته بالفريز. كنتمنى يعجبكم، وما تنساوناش باللايكات ديالكم، وشكرا بزاف على المتابعه، ونتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله.